لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم.